السلام عليكم البنات، هذا هو الموديل اللي غنديرو اليوم. كيبان كبير ولكن لا راه ساهل ان شاء الله الا تبعتو. انا راني خدمت وحيده، خدمتها على قبال باش نوريكم شحال تخليو ما بين ورده وورده. هانتوما 1 2 3 د الفراغات، وغادي نفرق بيناتهم بواحد الطواقه صغيرة فايت درتها في واحد الفيديو، غير هي درتها زايدة عليها شي بعض الاضافات. حنا غادي نفرقوا بها simple هكا باش ما كيبقاش ما بين ورده وورده فراغ كبير، باش كتجي حليلوه نيت في المنظر. ان شاء الله تعجبكم. نتوما عادي كنطلع كنذكركم انا هازه 3 على 3 الخيوط، نتوما على حسب الثوب. كنذكركم الثوب اللي فيه العرض ماشي بحال الطول، كنهزو 3 على 4 ولا 4 على 5، المهم على حسب نتوما شنو شوفوا الثوب ديالكم شنو باش تجيكم الزواقه زوينة. صافي دابا انا خدمتها غادي نرجع فيها. هذه سهلة، خطوات سهلة. الورده اللي غادي نحتاج تتبعوا معايا شوية وتركزوا. غادي نقسم، غادي نبقى نطلع ونهبط في الصورة. علاش؟ باش يبان لكم واضح وتفهموا الطريقة ديال الخدمة. صافي دابا كنرجع هنايا في السلسلة اللي عندي كما وريتكم في اول فيديو، وغادي نمشي دابا بثلاثة ديال الفراغات. غادي نخلي ما بين هاد الزواقه الصغيرة والورده غادي نخلي 3 ديال الفراغات، 1 فراغ الثاني، وهذا الفراغ الثالث. دابا غادي نخدم الرابع. هانتوما تشوفوا انا في الفراغ الرابع، 1 2 3، الرابع غادي نرجع فيه، غادي نرجع ونخدم فيه. هانتوما كنرجع لهنايا بغرزه من التحت، كنرجع للقنت، كنمشي بغرزه مائلة. ديما كنطلع بهاد الغرز المائلة وكنبني عليها. دابا انا الغرزه المائلة الاولى والثانية بلاصة ما كنرجع نمشي كما درت في الاولى كنهبط على، غادي نخدم الجهة اليسار. هذا الموديل راه درتو في فيديو سابق بالاحمر، اللي خدماتو راه غادي تكون فاهمه، واللي ما خدماتوش غادي تتبعوا نفس. انا رجعت لبلاصتي ياك، غادي نمشي نكمل وغادي نخدم اليمين، عاد نكمل، عاد نتبع، عاد نطلع نكمل طريقي. هانتوما كنحاول نقرب الفيديو ما امكن باش يجي واضح ويبان. صافي دابا انا خدمت الجهة ديال اليمين، غادي نرجع دابا هنايا غادي نكمل طريقي. غادي نطلع بحال 1 2، غادي ندير الثالثة النيت غادي نخدمها بلاصة ما نمشي هكايا نكملها كما هاد الجوج، غادي نخدم نيت الجهة ديال اليسار وعاد نكمل نرجع. كنمشي بثلاثة ديال الغرز ونطلع بثلاثة، نمشي عاوتاني بثلاثة على اليسار ونطلع بثلاثة. فاش كنطلع بثلاثة هنايا غادي نمشي بغرزه مائلة، غير غادي تجي من التحت. لاحظتوا خاصكم تعقلوا هذا هاد الغرزه هادي غادي نرجع فيها، غادي نضربها ونرجع، نمشي ونرجع عاوتاني غنمشي بثلاثة، وغادي ندير من التحت غرزه مائلة، وغادي ندير هادي ونمشي ونرجع فيها بحال الاولى. غادي نهبط بثلاثة وندير غرزه مائلة، وهادي عاوتاني نمشي ونرجع فيها. دابا ركزوا معايا، هذه هي مشيت ورجعت فيها. دابا غادي نرجع منين جيت من هنا لهنا، هذه مشينا ورجعنا فيها يعني ما نخدموهاش. دابا غادي نمشي هكايا غرزه مائلة من التحت، عمرتها، هذه عاوتاني مشيت وجيت فيها ما نخدمهاش. دابا ساليت، غادي نرجع دابا منين جيت. حنا دابا وصلنا في الوسط فين طالعين، ها انا رجعت صافي، هانتي ها كملت. دابا غادي ندير الجهة ديال اليمين، عندك 3، نطلع بثلاثة، 3 ديال الخيوط. نتوما اللي كتخدم بربعه راه تطلع بربعه الخيوط، 3 د الخيوط وكنطلع بثلاثة. دابا هنا غندير غرزه مائلة. شوفوا هنايا غتجيني من الفوق، لاحظتوا قبيلة كانت كتجيني من التحت، دابا جاتني من الفوق. ديما اليسار واليمين مرة كتجيك من الفوق والجهة الاخرى كتجيك من التحت. هذه مشيت ورجعت فيها، خدمت عاوتاني 3 د الغرز مشيت بهم، غندير غرزه مائلة وغادي نمشي بثلاثة ونرجع. غادي نهبط بثلاثة ديال الخيوط لتحت وندير غرزه مائلة. غادي نمشي ونرجع في هذه. صافي غادي نرجع منين جيت. هذا دابا غادي نخدم الغرزه المائلة لحقاش هذوك الاخرين مشيت ورجعت فيهم، هذوك الجوج مشيت ورجعت فيهم نيشان الغرزه مائلة. صافي ونرجع في حالاتي منين جيت نيت. كنبغي نزرب الفيديو باش دابا غادي نطلع، كنبغي نزرب الفيديو يجي باش يجي زعما كاينه ما يجيش طويل، ولكن لقيت بان فاش نزرب انا عارفه الخدمة كتجيني واضحة، ولكن اللي ما عارفش ما يفهم والو، هذاك كيبان غير اليد كتخدم وصافي طايره. دابا نتوما هاد الخدمة هادي اللي هذا الا راه فايته درتها في واحد الفيديو اخر نيت اللي خدمات معايا وتبعات من الاول راه غتعرفها. غادي نهبط دابا هنايا بغرزه نمشي صافي حتى كنرجع. شفتوا الطريقة اللي درت؟ غادي نرجع دابا منين جيت. هنا غادي ندير غرزه مائلة، كنطلع بثلاثة ونمشي بثلاثة باش كتجينا الغرزه المائلة. نمشي ونرجع. هبطت الصورة شوية باش يبان لكم هادشي اللي كندير. هذا دابا صافي تقولي الراس غادي نساليو تقريبا. نديرو غرزه مائلة بحال كي درنا في هاد الاولى. وكنطلعوا عاوتاني بجوج غرز مائلة من هنايا. كنرجع فيهم ملي كنساليهم كنرجع فيهم. كنكمل خدمتي كندير بحال اليمين، بحال كي درت في اليسار غندير في اليمين. دابا تقريبا ساليت. هانتوما دابا بقات لي غير هادي غندير بحال وغادي نرجع في الوسط. لا هنايا غادي تسمحوا لي، عرفتي علاش تغير الفيديو؟ هذيك اللي كنت كنخدم نسيت هذه ما خدمتهاش. donc راه واخا كتكوني كطرزي وحافظه وكلشي راه كتنسي شي حاجة شي بعد المرة. فقطعتها من واحد الصورة الاولى، قطعت ديك الجزء ودرته لكم ورجعت دابا في الخدمة ديالي. هانتوما كنرجع دابا صافي ملي ساليت كنهبط دابا ديك الخدمة الوسط غادي نرجع فيها، يعني غرز مائلة كنرجعها عادي. ولا قلبتوا الخدمة راه غادي تلقاو اللي خادمين من الفوق هو اللي من التحت، يعني ما كاين حتى بلاصة بقات فارغة، نفس الخدمة نفس الزواقه. وكان هذا هو الموديل ديال اليوم، ان شاء الله يعجبكم. نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله.